السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو الذي يضم تذكير وطرق إنشاء متوازي الأضلاع. إذا كان الرباعي كل ضلعين فيه متقابلين فيه متوازيان، أو كل ضلعين متقابلين فيه متقايسان، أو ضلعان متقابلان متقايسان ومتوازيان في نفس الوقت، أو كل زاويتين متقابلتين فيه متقايستان وكل زاويتين متتابعتين متكاملتين، إما كل زاويتين متقابلتين متقايستان وإما كل زاويتين متتابعتين متكاملتين. وأخيرا إذا كان لقطريه نفس المنتصف فإن هذا الرباعي هو متوازي الأضلاع. إذن لمتوازي الأضلاع 5 خاصيات: خاصية التوازي، كل ضلعان متقابلان متوازيان; خاصية التقايس، كل ضلعان متقابلان متقايسان; خاصية تدمج بين التوازي والتقايس، كل ضلعان متقابلان متقايسان متوازيان; خاصية الزوايا، وخاصية منتصف القطرين. نمر الآن إلى الأسئلة. إذا كان MN PQ متوازي الأضلاع فإن MN تساوي QN، أو MN تساوي NP، أو MN تساوي QP. هنا نجد أن علامة التقايس أي خاصية تشغل متوازي الأضلاع هي خاصية تقايس الأضلاع، وبالضبط كل ضلعين متقابلان متقايسان. إذا لدينا الضلعان متقابلان في هذا متوازي الأضلاع MN مع PQ، ضلعان متقابلان، أو NP مع MQ، ضلعان متقابلان. إذا هنا نجد MN MP QN، إذا خطأ. MN NP، إذا خطأ. MN QP صحيح. إذا الجواب الصحيح هو C. ثانيا الرباعي ABCD متوازي الأضلاع. إذا في الشكل الأول ضلعان ABDC فيما علامة تقايس، يعني متقايسان، وAD وBC لهما نفس علامة تقايس، إذا متقايسان. إذا الجواب A. في الشكل الثاني الضلعان المتقابلان متقايسان والضلعان الآخران لا، إذا ليس متوازي الأضلاع. الشكل الأخير لدينا القطران والمنتصف أحد القطرين ولا نعرف عن القطر الآخر، إذن الشكل الثالث لا. إذا كان للقطعتين AD وBC نفس المنتصف فإن ABCD متوازي الأضلاع، ADBC متوازي الأضلاع، أو ADBC متوازي الأضلاع. إذا أنشأنا الشكل متوازي الأضلاع AD وBC، AD وBC لهما نفس المنتصف، AD مع BC. إذا الرباعي هو ABDC. ABCD متوازي الأضلاع كما في هذا الشكل. قياس الزاوية ADC هو الزاوية ADC. إذا نعلم أن كل زاويتين متتابعتين في متوازي الأضلاع متكاملتين. إذا نقوم بطرح 180 من 140،
الخارج هو 40. إذا الجواب الصحيح هو 40. إذا كان ABCD متوازي أضلاع بحيث الزاوية ABC تساوي 50 درجة، فإن BCD تساوي 40 أو BCD تساوي 130 أو BCD تساوي 50. الزاوية BCD بالنسبة للزاوية ABC هي زاوية تالية، بمعنى أن ABC و BCD زاويتان متتابعتان. نعلم أن كل زاويتان متتابعتان مجموع قياسهما 180 درجة. إذا قمنا بطرح 180 من 50 نجد 130. إذا الجواب الصحيح هو 130. ABCD متوازي الأضلاع، طول الضلع DC هو ABCD متوازي الأضلاع. لدينا قياس AB 4 سنتيمتر وقياس AD 2 سنتيمتر. إذا ما هو قياس الضلع DC؟ نعلم أن في متوازي الأضلاع كل ضلعين متقابلين متقايسين. إذا الضلع المقابل للDC هو AB، إذا قياسه 4 سنتيمتر. إذا كان ABCD متوازي أضلاع مركزه O، فإن ABCD متوازي أضلاع مركزه O، فإن OA تساوي OB و OC تساوي OB. OA تساوي OC و OB تساوي OD. OA تساوي OB تساوي OC تساوي OD. هنا إذا كان ABCD متوازي الأضلاع فقطراه لهما نفس المنتصف. قطر الرباعي هو AC و BD. AC و BD. إذا كان AC و BD، إذا OA يساوي OC و OB يساوي OD. OA يساوي OC و OB يساوي OD. ABCD متوازي أضلاع، الزاويتان BAC و ACD. BAC و ACD. الزاويتان BAC و ACD متكاملتان؟ لا، ليست متكاملتان. متتامتان؟ أيضا لا. متقايستان. الزاويتان متقايستان، لأن هنا الزاوية BAD تقايس الزاوية BCD، والقطر AC يمثل منصف الزاوية التي رأسها A والزاوية التي رأسها C. وأخيرا حدد أي رباعي ABCD يمثل متوازي أضلاع انطلاقا من معطيات الشكل. لدينا في هذا الشكل الأول والشكل الثاني والشكل الثالث. الشكل الأول لدينا AD يوازي BC و AD يقايس BC، إذن متوازي الأضلاع. في الشكل الثاني لدينا AD لا يوازي BC، إذن ليس متوازي الأضلاع. في الشكل الثالث لدينا AD يقايس BC، إذن ليس متوازي الأضلاع. المتوازي الأضلاع هو الشكل الأول. حسب الخاصية الأولى لمتوازي الأضلاع كل ضلعين متقابلين متوازيين. إذن طريقة الإنشاء متوازي الأضلاع في الخاصية الأولى هي كالتالي. لدينا A B D نقط غير مستقيمية. أول شيء أبدأ بإنشاء
المستقيم AB. ثم أنشئ المستقيم AD. المرحلة الثانية هي إنشاء مستقيم يوازي AB، هو المستقيم DC. لإنشاء هذا المستقيم نتبع مرحلتين. المرحلة الأولى إنشاء العمودي، والمرحلة الثانية هو إنشاء العمودي على هذا نصف المستقيم والمار من النقطة D. المستقيم. إذن المرحلة الثانية علينا إنشاء مستقيم BC يوازي المستقيم AD. المستقيم BC يوازي المستقيم AD. لإنشاء هذا المستقيم نتبع المرحلتين. المرحلة الأولى نصف مستقيم عمودي، والمرحلة الثانية العمودي الثاني على هذا نصف المستقيم المار من نقطة B. الزاوية قائمة هنا. نقطة التقاطع هي النقطة C. الخاصية الثانية لمتوازي الأضلاع تقول أن كل ضلعين متقابلين متقايسين. إذن لإنشاء هذا المتوازي الأضلاع لدينا A و B و C نقط غير مستقيمية. أقوم أولا بإنشاء القطعتين AB و BC. AB و BC. الخاصية تقول أن AB يساوي DC و BC يساوي AD. إذن استعمل البركار، أخذ قياس قطعة AB. AB تقايس DC. إذن أضع الشوكة في النقطة C وأنشئ قوس من دائرة. المرحلة الثانية أقوم بقياس القطعة BC. ولدينا BC تقايس AD. أقوم بإنشاء
القوس من الدائرة. هذه النقطة هي النقطة D، ويتبقى علينا إتمام الشكل. إذن ABCD متوازي الأضلاع، حيث أن AB تقايس DC و AD تقايس BC. الخاصية رقم 3 لمتوازي الأضلاع تقول ضلعان متقابلان متقايسان ومتوازيان. إذن أول شيء لدينا AB يوازي DC و AB تقايس DC. إذن أرسم المستقيم AB. أول مرحلة أرسم المستقيم AB. بعد إنشاء المستقيم AB يتوجب علينا إنشاء المستقيم DC الموازي للمستقيم AB. في المرحلة الأولى ننشئ العمودي على المستقيم AB. في المرحلة الثانية ننشئ الموازي لأب، يعني المستقيم العمودي على نصف المستقيم الذي أنشأته. إذن مستقيمان متوازيان. الآن AB تقايس DC. أخذ قياس ما بين النقطتين A و B. وأضع الشوكة في D. تقاطع القوس من الدائرة مع المستقيم هو النقطة C. والآن فلنتمم متوازي الأضلاع. بالنسبة للخاصية الرابعة، كل زاويتين متقابلتين في متوازي الأضلاع متقايستين، أو كل زاويتين متتابعتين متكاملتين. لإنشاء هذا متوازي الأضلاع أنشئ الزاوية ADC. أخذ قياس الزاوية، يعني ينبغي أن أرسم نصف مستقيم بعد إنشاء نصفي المستقيمين DA و DC أقوم بقياس الزاوية CDA. نبدأ من جهة النقطة C، 60 65 66 67 68. إذا قياس الزاوية D 68. قياس الزاوية C سوف يكون 180 ناقص 68 تساوي 112 درجة. إذن
الزاوية DCB سوف تساوي 112 درجة. ثمانية وستون 112. أخذ قياس قطعة AD ونفس قياس CB وأتمم الشكل. ABCD متوازي الأضلاع. بالنسبة للخاصية رقم 5 لمتوازي أضلاع قطران متقايسان. إذن لإنشاء هذا متوازي الأضلاع أولا أقوم بإنشاء مستقيمان متقاطعان. ABCD متوازي الأضلاع. إذن O منتصف AC و BD. أخذ القياس الذي أريد وأختار أحد المستقيمين. أغير القياس سواء بتكبير القياس أو بتصغيره. إذن هذه النقطة A، هذه النقطة C، هذه النقطة B، وهذه النقطة D. علامة تقايس وأنشئ توازي الأضلاع. شكرا على المتابعة، وإلى فيديو قادم إن شاء الله.